السلام عليكم خوتنا المغاربه اللي داخل ارض الوطن واللي خارج ارض الوطن. الفيديو ديال اليوم غادي نتكلموا فيه شي شويه على الفريق ديالنا، غادي نهضروا على المكتب المسير، على الانتخابات، على المدرب ديالنا السلامي، وغادي نهضروا على واحد الطبقه ديال الجمهور. دونك فوالا حنا كنشوفوا بان هذا الميركاتو هذا اللي داز مشاو لعابه بزاف، مشى اصلاح، مشاو لعابه الزمام راه اصلاح، دويك بكاري اللي مشى قالوا لينا غلط، وواحد لو جون اخر. المحمديه داو ثلاثه اللعابه تخلصوا ب 85 مليون اللي هما الدريوش واسامه الزمراوي وواحد لو جون اخر جو بونس العمش واقيلا سميتو. شفنا بان الفرقه الناس اللي كانت خدمات على لي جون وخدمات باش تكون اين باز في الرجاء وباش تكون لا روليف، هذا المكتب هذا كيدقدق فيها، وماشي المكتب السي خالد الابراهيمي نائب الرئيس، حيت هو اللي وراه هذه الانتقالات هذه كامله، حيت هو اللي صاحب بالقشور، هو اللي عاطي بالقشور. واش عباد الله راه جات قزمات مع هاد الناس هادو، مع هاد السيد هذا؟ واش عباد الله واش عرفتوا واحد القضيه؟ راه كانوا عند ايت منا، راه كلهم كيتسناو، راه مشاو عند ايت منا قالوا لهم شي ناس ديال الرجاء بقاو كيتسناو، قال نخليهم يتسناو. ومنين هاد رشيد الاندلسي بغى يمشي بعالاتو كيقول لهم ما يشتاش، كيقول لي لا ريح بلاتي حنا شحال هادو حنا كنتسناو في هاد لو رونديفو في الاخر باش يبراديو طروا جوار. واش عباد الله جوج ديال اللعابه، هذاك اسامه الزمراوي هذاك راه سان اسبوار ديال الفوتبول رجاوي، هذاك سان الجون اللي باقي صغير وقويري بزاف. واش جوج ديال اللعابه هو القمش كنمشيو بلا فورماسيون بين لا فورماسيون 57 مليون، والناس كانت كتخلص 120 مليون على لا فورماسيون، وما بين لا فورماسيون كتخلص ما بين 8. هاد الناس هادو جاو برادو جوار انترناسيونال، هذاك الدريوش برادوه ب 30 مليون عطوه للمحمديه. واش باقي شي لعاب كيتباع ب 30 مليون؟ واش دمي اللي دوز كاع لي سيليكسيون دوزهم ودابا في لا سيليكسيون ديال لي جون يتباع ب 30 مليون؟ هاد الناس حيت حاسقين، حيت ما عندهم حتى ريال، بغاو باش يخلصوا بداو كيبرادو في اللعابه. دابا دخلوا 87 مليون، جاهم لو شيخ غادي يفرقوا على اللعابه وغادي يخلصوا اللعابه. هاد الفرقه شكون اللي كيسيرها دابا؟ كيسيرها خالد الابراهيمي، هو اللي كيسير الفرقه، هو السلامي وان جوار، هما اللي كيسيروا الفرقه دابا. وحنا شفنا الفرقه، حنا ما كناش كنتعاملوا مع بالقشور، ما كناش كنتعاملوا مع المحمديه غادي مع البريزيدون المحمديه غادي مع الزمالك في الطياره كيمشي عندهم اللوطيل. نسيتوا هذا الشيء هذا كامل، ما عندكم نفس، ما كضربكمش النفس على الفرقه. هذاك بالقشور ما شفتوش شنو دار لينا. ولكن هذا الشيء كلشي شكون اللي خدام فيه خالد الابراهيمي، وكينوضوا النحل هو والعشاب كينوضوا النحل على هذاك الكاتب العام. انا غادي نرجع لهذاك الكاتب العام كينوضوا عليه النحل، شي كيقول لك انا ولا هو، شي كيقول لك غير نمحيوه، كله شنو كيقول، هاد الجوج هادو اللي نهار دخلوا للمكتب، نهار دخلت السوسه للمكتب، وهذا المكتب هذا ما عنده فين غيمشي. هذا المكتب هذا راه غادي بداو كيديروا واحد السياسه ديال داك اللي طب وبدا كيبيع فراش ديال الدار، هي اللي كيديروا هادو. اليوم بيع ثلاجه، غدا بيع تلفازه، غدا مني تسالي غادي تهرب المولكه وغادي تزيد. هادشي اللي غادي يديروا هادو. هاد الفرقه هادي غادي تدقدق، وانا غادي نشرح لكم كيفاش غادي تدقدق، حيت لا يعقل فرقه كتضحي بلي جون ديالها، فرقه كتطلق لي جون ديالها وكتروكريتي دي فيو، كتروكريتي كراول بحال السي سلامي. جاب لينا بولهرود لعب 37 دقيقه في عام ونص. بولهرود اشنا هو لو بلوس اللي غيعطي لهاد الفرقه هادي؟ بولهرود ما غيلعبنا في لاكاف لا حتى شي حاجه. بولهرود حنا شفنا لو ميليو ديالنا هاد العام هذا، كاين زريده طلع، كاين الوردي، كاين الدراري، كاين العجور. دونك هذا بلاص من غادي يجي، وانا غنقول لكم علاش جا هاد بولهرود، حيت كاين الكامينو وكاين بزاف ديال الحوايج. هاد بولهرود هذا ما غنستافدو منو لا في الكاف، ما غيلعبوا له، غيلعب الشامبيونا وغيجي يطلع عندنا الفورما. حيت كيقولوا السيد انا فراسي مسيني ب 300 مليون، وما كيقول لك 300 في عامين. دونك ما يمكنش شي جوار كتسالي ليه الكونترا، قلنا عامين 2021 2023 تسالي في ديسمبر في لاطريب ايفرنال، ما يمكنش، ما عمرو وقعت هاد القضيه هادي. دونك الجوار مخبيين لا سوم، وهاد الشيء هذا كله، هاد الجوار هذا لا جاي غيطلع الفورما باش يبارك الوردي، حيت السلامي كيتحارب مع الجن. حنا شرحنا ديك الخطره داك الشيء اللي وقع، وهذا الشيء هذا خطير، ولي كونسيكونس ديالو خطيرين بزاف على الرجاء. حيت دابا هاد الدمي سانتر قال لنا هو ثلاثه ديال الجوار كانوا خاصينه، هو جابهم دمي سانتر وميليو تيران وهذاك لو جون ديال الهواج. دونك حنا عندنا 4 ديال لي زاتاكون كيداووا على 3 البلايص. عندنا ان اتاكون دو بوينت بوحدو، وعندنا 3 جوار اللي هما السعداوي بن حليب والرحيمي كيدافعوا على 2 بلايص، واحد فيهم يبقى في لو بون. لا زاتاكون ما كاينينش، سي سلامي ما بانش ليه، هنا فين كاين الخلل، هنا فين كاين الخصاص، ما بانش ليه. بان ليه غير يجيب بولهرود اللي عام ونص حنا كنضاربوا معاه مني تبردا وما بقى عنده فين يمشي،
بيان سير جا لصقو فينا سي سلامي كيما لصق فينا لاجون ديالو عزيز. حيت سلامي ما جاش يخدم، جا ينتقم. حيت سلامي كيدي 30 مليون وما قاداش، كيشوف ادروات يا غوش. سلامي لصق لينا اجون لصقو. واش دابا خمو معايا بعقلكم، واش فيه الدا عباد الله؟ فيه الدي، فيه الدي. قال ليه ما بغيتكش شويه ولا مسيني، قال لي بغيتك. مني سينا مع عزيز سينا معاه في الدوله الجروب. واحد بغى يصيفطو الماس عند جريندو. شكون لاجون ديال جريندو؟ عزيز. مني ما قبلش البريزيدون اللي كان قال لهم خصني الفلوس، رجع صيفطوه بغيت المحمديه. دونك هذا اونترينور كيقول للجوار ما بغيتكش، وشويه مني سينا مع لاجون ديالو ولا راه دو الجروب. دونك هنا كتبان لكم الخدمه ديال السلامي. السلامي كيدقدق في هاد الفرقه. السلامي ديال اجون ما عطا والو للراجا، جابو لصقو في بارفا ديال بالون 270 مليون. اجون ما عطا حتى شي حاجه للراجا، ما جاب دي جوار، ما جاب حتى شي حاجه. لصقو لينا، هو كيدي لي جوار. دابا لي جون اللي بغى يلعب خصو يسيني مع العزيز. وهذاك الجن انا ماشي غير كنت لا هذا لا هذا، انا كنهضر بالحق. انا الجن كنت كندقدقو. الجن راه كيف ما قلنا جاب ياجور، جاب شاكير، جاب حضره في وقت الازمه، برولونجا الزنيتي وقت الازمه، برولونجا الحافظي، عاود برولونجا ياجور بقى شهرين وتسالي الكونترا ديالو، برولونجا معاه، استقنا بعينو. ضربت فيها الراجا 500 مليون، 350 مليون ديال ليكيب و150 مليون ديال اللعاب سمح فيها ياجور. دونك هاد اللعاب هذا اللعابه ديالو كلهم كيتسالوا، لا زنيتي لا حافظي لا شاكير لا كلشي كيتسال. عمرو جا دار لا زيزاني في الفرقه، عمرو هذاك عزيز وقف على فلوسو تداهم ديال البانون، مساعده ديال السلامي. دونك هنا الحرب شكون اللي غيعدي الثمن ديالها؟ الفرقه. حيت دابا زنيتي اون فان كونترا موا جوان، حافظي عنده انكلوز ديال 1 مليون دولار. زنيتي الا مشى في الصيف جابو لاجون ديالو اللي من حقه اللي هو الجن، وراه عنده بروبوزيسيون في باكان ب 500 مليون، يدير باكان ولا يدير السعوديه ولا يدير مسرا على مارشي يجيب سي حتى هو تحل ديال الكوال. وجا مع الحافظي 1 مليون دولار يجيبها من الدولار باش غنلعبو. بمن غنلعبو؟ مني غادي نشدو حنايا ونجلسو الوردي باش يلعبو العود باش غنلعبو. دونك هادشي هذا انا كندق من هنا ناقص الخطر. هاد الناس هادو راه لا يعقل هادشي اللي كيدار في الراجا، راه لا يعقل. كنضحيو بلي جون ديالنا، كنضحيو بهم، كنبغاديو بهم، كنبيعوهم بثمن طايح بزاف باش الناس تبقى على خاطرها. واحد جا كان كيبني هادي جو كيريبو. اش كتسنى من خالد الابراهيمي اللي كيهضر وكيقول لعباد الله وقدام المنخرطين؟ كنمشيو عند فراقي كيقولوا لينا مسينين اللي تولي ب 500 مليون ومسينين الحافظي ب 480 ولا 450. إلا سينينا اللي تولي راه لونطرينور هو اللي باغي، هو اللي قال مسينيو ليه. و500 مليون نتايا اللي كتقولها، انت مالك؟ انت راه كنتي في المكتب القديم، ملي ما عجباتكش كنتي بحال هكا السي ابراهيمي، كنتي تقول الزيات لا هذا ملي سينيتو مع 500 مليون ولا 480 انا ما عجبنيش راه غنمشي لعند. انت سكتي دابا وليتي كتهضر. هذوك اللعابه اللي سيناهم الحافظ راه جاب لينا الشامبيونا، متولي راه جاب الشامبيونا، يعني عطاو ان بلوس للراجا، جابوا تيتر اللي كان غايب علينا. انت اشنو عطيتي؟ دابا كلكم ما تقدروش ديروا حتى 30,000 درهم ولا 40,000 200,000 درهم ولا 30 ولا 300,000 درهم لواحد وتسلفوها للراجا وتقادوا هذا الشيء. لا، كتبغاديو في اللعابه كتمشي تابع الكسكسو، غادي باش تضربوا الكسكسو عند ايت منا. راه قالوا لكم القصعه، كانوا غير يقولوا لكم باش مخدره اللي كيقولوا لنا تسريب العقود وداك الشيء. شكون اللي سبب القصعه ديال الكسكسو؟ السبب تاع انا اللي كتباتو. دونك مشيتو كتبغاديو في اللعابه، كدقدقوا في اللعابه، كدقدقوا فانا فينير. خص اللي يعرف بنادم السلامي اللي يجيب بالعود عنده جوج ديال لي جون، راه خيري وكاين واحد لو جون اخر سميتو الخطيبي. هادو جوج دو نيات، ما بغاش يطلع من السلامه، خصو يجيب بالعود صاحبو، خصو يجيب باك صاحبي ودهن السيريسير. دونك هذا عنده جوج. خيري راه لونسان قنا ليه في ماتشات كبار العام اللي فات، وهذا العام هذا تبنك كما قنا البكاري. دابا السلامي كيخرج كيقول لنا حنا انا ما فراسيش في داير ولا ما فراسيش بكاري مشى. وفراس من غتكون؟ فراس بينين اللي في الباب، براس من غتكون؟ شكون اللي دار لا ليست؟ على انت كنتي ديرو في لا ليست السلامي وحيدوه ليك، ولا انت عيطتي لهم قلت لهم ما بغيتوش؟ علاش ما كتقولوا الصراحه؟ علاش كتكذبوا على الجمهور؟ علاش كتكذبوا على عباد الله؟ علاش كتقول لهم انا ما فراسيش؟ الا كانت ما فراسيش المصيبه هذه. هذاك علاش جبرون خرجتي كتقول لهم كيتعاطى كيدير حشومه عليك؟ ما بغيتيش الجوار؟ كون صريح وكون واعر وخرج وقول لهم هذاك لو جوار ما خدامش ليا، ما تهمش لو جوار.
كيتعاطى عندك دي جوار كيتعاطاو وكتسكت عليهم. واحد ديال الجن راه كل ما انا جبرون قسما بالله ما كنتي غادي تزيد فيها نهار. كل ما دخلت في ريمونتادور طاباس ديال البيت وشاف لو كوفرون كون خسرتينا ريمونتادور والله ما باقي غادي تدور في تيرافاجا. ولكن راه شكون اللي كينكر الخير؟ راه حشومه، راه واحد القضيه راه كتظلم عباد الله، راه ولات لانجوستيس في لو جروب، ولو جروب ملي كيدخل ليه الظلم راه اللعابه كاع متدمرين. هادشي اللي كدير السلامي كلشي متدمر، كلشي طالع عليه الدم، حيت كاينه انجوستيس في لو جروب. شي كتغمض عليه وشي اللي كيقولوا لك كتغمض عليهم، وشي وحدين اخرين كديرهم بالعينين وكتهرس اللعابه، وغادي كتقول لهم انا غادي يعيش معايا العذاب النفسي. علاش؟ انا كديروش لي سيفتو راه لعبنا الى القدس عباد الله. راه سي ان جون، راه جبيره غيمشي بحالاتو، غيمشي لا فانت كونطرا ديالو الموا جوان. باش غنلعبو؟ باش الحمد لله عندنا 3 ديال لي زاريا كوش نقدروا نلعبو بهم. ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. لا الفرقه كيديك فيها المكتب مسير، الناس اللي داخلين المكتب مسير كيعاود يديك فيها لونترينور اللي ما عرفتوش يجي يخدم ولا يجي ينتقم. حيت 30 مليون كون مشيتي لطنجه ما غاتاخدش فيها حتى النص. في السيليكسيون ما كنتيش كدي 30 وما قانعش ب 30. وزيدنا مول الفيسبوك اللي خرج قال لنا دغدغات بالتامر بوطه، وخرج قال لنا كيكذب على عباد الله اللي كان عنده غرض واحد هو يجمع الزيات، والله جمع عليه شابو والله الا شابو. ولكن عاونوا كلابك اللي خرجتي دابا كيكذب على عباد الله، كيكومونتي على عباد الله، كيقول لهم انا ماشي هو الاندلسي. وعلى ذاك النهار شكون كنتي انت الزيات اللي كتقول لهم بغيت نعطي 300 مليون هضرت معاه هو؟ هما فضحوك عباد الله، فضحك لاجون ديال البوفتيني وفضحك هو، والعالم كله عاقبك. الحمد لله كنشوفوا التعاليق اش كيديروا لك الجمهور، هاد كلشي عاقبك. دابا خرجتي الهياتكا ديالك، خرجتي المايقيه ديالك. دابا الزيات ارحل مشى الزيات داخل انت دابا ما كاين انت دابا سكتوا قلتي لهم سكتوا، كتقول لهم ولادنا هادوك. الزيات مشى صيفطتيه مكتب ضعفتيه ومازال كتضعف فيه. دابا خرجتو بحمله ديال المقاطعه، وسبحان الله كاع الصفحات ديالك حاطين صورة اوزان، مع ان بغيت نعرف هاد اوزان اشنو كيدير. هاد اوزان بغيت نعرفو انا اشنو كيدير، اشنو هو دار اوزان. خارجين تصاوبكم، كاين اللي ما كيعرفش الراجا، كاين الهوات كعربيه ما كيعرفوش الراجا. خارجين دابا مقاطعون لي برودوي، مقاطعون لوراق. نتوما راكم ديما مقاطعين، راه هادوك اللي كيغيو كيمشيوش للتيران، كيشريوش برودوي ما كيشريوش، ما كيعاونوش الفرقه، عاد كيدقدقوها وكيخدموا بالزرقالاف. مقاطعون قاطعوا. شتي هذاك الفياج اللي فيه 13000 ابوني ما بين الكمين والايكز، هادوك غادي يشاركوا. حنا عندنا الجمهور الحر غادي نشاركوا، حنا الحر ماشي الاحرار. هاد نتوما ماشي احرار، نتوما مريقيه تابعين عباد الله، وانتوما اشرار حيت كدقدقوا في هاد الفرقه. واحد المخيب فيكم ما كيعرفش تاريخ هاد الفرقه، لا اللي يدير الصفحه ولا ما كيعرفش تاريخ هاد الفرقه هادي. تابعين واحد كيدقدق في الفرقه كيقزم فيها، غرض واحد اللي عنده هو يبقى بوحدو في الواجهه. غرض واحد فرقه دقدقها ومازال كيدقدق فيها، واللي دقدق هاد الفرقه الله يعطيه الشتات، واللي كيقلب لها على الشتات الله يعطيه الشتات، واللي كيقلب لها على الشتات الله يعطيه الشتات، واللي كيقلب يدير هاد الفرقه الله يعطيه الضر في حياته، والله يعطيه المرض الخبيث اللي ما ينوضش منه. حيت قتلتونا، حنا اللي كنعديو الثمن، حنا اللي كنضاربوا على هاد الفرقه هادي، دقدقتو هاد الفرقه هادي. كان عندنا بريزيدون راجل جريتو عليه كيتعامل مع هذا لا مع هذا، وليتو بياضق، وليتو مبهدلين. الدل راكم وصلتوا ليه وبغيتو توصلوا هاد الفرقه حتى هي الدل. الله يعطيكم الدل، راه كلكم مدلولين كلكم. مني ولا الراجا كيسيف فيها نائب الرئيس هذاك، راه صافي سالات الهضره، راه ما بقيناش خصنا نهضروا. مني هذاك اشنو غادي يفيدنا هذاك؟ باش غيفيدنا هذاك؟ باش غيفيدنا خالد الابراهيمي؟ باش اشنو عطى خالد الابراهيمي؟ اشنو عطيتو نتوما كلكم كنكتب كلكم يا كلشي لي سبونسر باقيين هما كلشي. اشنو زدتو؟ اوليو باش تجبدوا الفلوس كتبغاديو في اللعابه وكتصيفطوا في لي جون. هذا اصلاح مشى، نصيفطوا حنا انا الجبران ونجيبوا الجوا ما عرفنا واش يصدق ولا ما يصدق. نصيفطوا انا الجبران ونصيفطوا اصلاح الولاد الفرقه وتفرما في الفرقه، نصيفطوه ونجيبوا واحد الدري جون. انا جاي كونتر هذاك الدري اللي جا هذاك خرب ولا سميتو، ولكن غنخدموا على اللوجيك شي شويه. نصيفطوا انا الجبران، انا نتحدى اي واحد من غير بن حليب ومن غير لعبه الراجا يعطوني شي لعاب في المغرب احسن انا الجبران. حنا غنشوفوا انا الجبران، الله يسر ليه والله يسهل عليه. وسلامي هاد الخدمه اللي كدير فيها وباغي دير لها لك عزيز صاحبك بلاصه، هادي راه كدقدق الفرقه،
وانت ما خاسر والو، حيت نهار غتسالي غادي تهساكك وغادي تزيد وغتخلي الفرقه رهيبه، ولكن هاد الفرقه تنوب عليك وانا غنبقى نقابلك قسما بالله. شي كاع داكشي اللي كدير غنبقى نقابلك وغنفضحك مع الجمهور، وقول لي ما كنخافش، وديما رجا وديما رجا وعاش المال.